السلام عليكم الاخوان، نبداو على بركة الله. الناس سولوني قال يا خويا كيفاش يمكن لك تزيد الساعة ديالك اللي نقصناها في رمضان. المهم خطوة غنبداو معكم خطوة بخطوة كيفاش غادي نزيدو الساعة، نريكلو بلاصة الساعة ديالنا في التليغراف. المهم على بركة الله، كما كتشوفوا هذا هو التليغراف ديالنا. انا راه عندي مريقل، فهمتي؟ انا نوريكم كيفاش تريقلوا اللعيبة، كيفاش تريقلوا التليغراف. المهم انتم راه عندي هنايا اول خطوة غنوريك على هذا راه تيليغراف كينزلي، راه كاين جميع الانواع وكاين جميع انواع ديال التليغرافات. المهم هذا راه كينزلي، غنوريك على هاد البطونه هادي، غنوريك على هاد ال bouton. كما تشوفوا هو خرج ال mouchard ديالنا. من يخرج ال mouchard ديالنا تنجيو لهادي، هاد ال M هادي هي باش غنريقلو. تجي ال M تورك لها واحد شوية، تمشي لهادي، ملي تورك على ال M تطلع لك بحال هكا، تمشي لبلاصه هاد الزائد ولا باغي تنقص شي. انا باغي نقص واحد الدقيقة، غندير مثلا شحال عندي 18، خليوها 19، وباغي نمشي بلاصة الساعة عاوتاني غنديرها. وهذا هو الفيديو ديالنا صافي. بحال ما كتريقل من هنا تزيد من هنا، بحال مثلا هاي عندي الوحدة غندير 14، هاي 14 شا، حنا نردو الوحدة، نديرو 15، انا باغي نرد الوحدة. هذا هو الفيديو ديالنا كما تشوفوا. هذا صافي، تدير هكذا على تورك على ال M مزيان، صافي تترد ال mouchard ديالك بلاصتو. هذا هو الفيديو ديالنا الاخوان، بسيط. وهذا هانتوما كتشوفوا دابا راه مقاده مريقله. عندك اهم حاجة كيفاش تزيد الساعة، ملخص. المهم خرج اللعيبة ال disque ديال، خرج ال mouchard، تجي ال M ديالك هنايا، ها باش تزيدها باش تنقص. باغي تحول من هنا بحال مثلا تلقى تسنيك هنا في بلاصة دقيق، تتورك على ال M تتحول لجهة الساعة، عاوتاني باغي ترجع عاوتاني للدقيق تتعاود تورك على ال M تتعاود ترجعك للدقيق. هذا هو الفيديو ديالنا الاخوان، وما تنساوش التفاعل ديالنا وال subscribe والاشتراك معنا في القناة، والله يسهل على الجميع.